بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اللقاء المبارك أتكلم عن معنى لا إله إلا الله. لقاء ما كان كيست يبلغون كينا وانتي الردبنو معنى لا إله إلا الله هي كيسي، فإن معناها الصحيح لا إله إلا الله، أي لا معبود حق إلا الله. معنى نسي كان سري لا إله جتشون، أي لا معبود حق جتشا، معبودني حقا انجرو كحقته مال ملي إلا الله ربي ملي. معنى نسي كانت سري يو كان انجرين لا إله إلا الله جتشو كان هيك إسا يو لا خالق إلا الله جن، أو لا قادر إلا الله يو جن، أو لا معبود إلا الله يوكا جنة تاتي دبيني ساسرين تو مالف جنان. هذا غير صحيح كان جتشون. معنى لا خالق إلا الله، معنى لا إله إلا الله كانت هيكون هذا جزء من معناها وليس بجميع معناها، وإنها يتضمن توحيد الربوبية ولا يتضمن توحيد الألوهية. توحيد الربوبية أفكيسا كما ملكني، توحيد ألوهية كعبادة أفكيسا هنكب. كناف دندها ربي ملي هنجرو جتشون، أكسما خالقني ربي ملي هنجرو جتشون، قادر ربي ملي هنجرو جتشون، كن هيك معنا لا إله إلا الله را هنتو قوتون قوتو تجتشا يو جزء معنا يسير ليتاي. كناف معنا نسي كان سري لا إله إلا الله جتشون لا معبود حق أو لا معبود بحق إلا الله جتشون. موجود لك الدرون انتو أكسم أما اللي لا معبود جنة أسكن متريس لين انتو مالف جنان لا معبود إلا الله يو جنة ونقبر مربي ملي قوتيجرا لغان هنقبر ما موين هنقبر ما جنين هنقبرمتي إنسين هنقبرمتي ون هنقبرم ننجرو حيوان هنقبرما أرجين هنقبرما جئاف أدون هنقبرما كن هندي سار بجتشت نجس. أنا فكيدان تنكيدا وحدة الوجود ورا قرتي كفرين إساني أشديته أكيدا ورا سنيج قافا كان جنة وانتي كوني كان الرجل قوت نساء كان قبرمو رب جتشو نقفسيس. هذا أشد الكفر والعياذ بالله. كنا قرتي كفري كيسائر أشدين ربنا جارنها باسو. كناف معنا نسي كان سري لا معبود حق إلا الله جتشون. كناف لا إله إلا الله دان كلمة قرتي توحيداتي قسم هي العروة الوثقى. نمني سي كبتي قرتي كجنة تتقه قل في جنتاتي قل في نمنا قرتي إسلام أمتين سينو أركان إسلاما كيسا تكفان إسيلا. نمني أمو إسي كان هيك إسي سري كانان إن قبتين إسلام أمتي سين جرم. توحيد الربوبية نمني هي توحيد الربوبية تتهيك توحيد الربوبية إسلام أمما كيسا سينسيسو مالف جنان. كفار قريشا هندي نبيكنا أكا ربنا قرتي دندهاتي أكا ربنا موتو أوماتي رازق أكنتي هندن أكن خالقة هم بيكن. لكن كانوا ما وجينو توحيد نكون لم يدخلهم في الإسلام. إسلام ما كيس إسان سينسفنه كنافو توحيد إسلام متنا ما سينسسو توحيد ألوهياتي. توحيد ألوهية يوجنو توحيد عبادات. عبادان ربي في ملي نما براتي فنتاتو قبرمان حقا ربي تكتش ملي هنجرو. لا معبود حق
إلا الله هي كجركنا كناف معنى لا إله إلا الله الدرا بيكون برباچسا أكما شرطي إسا كيستو تكفان العلم بمقتضاها وان إسين الرتك أجيلشتو بيكون تركم علمي أكمي علمي أغرت شكين برنجر كأغرتني شركين برنجر كنمو ترددني يوكا برهنجر وانتوت أكسي كان الرقل قلو كان تات علمي حقا علمي يكينا بيكون يوكا نمبيكي نمو شكا يوكي ننقبان يوكا معنا يسيتو كان بيني رب اللي قبرين نمني وان برا اللي قبرا يوكا موتو ربي نو ديسي وان براتو قبرا ربي ديسي وان براتو جالة ججا كناف معنا نسي كحقيقة إسا كنا أركان نسي أمو أركان لما قبدي أركان لمان نفي في إثباتا إن درا لا إله جج جركني نفي إنجرو ربمسيسو إنجرو ججا قبرمان إنجرو كحقاتي إنو ملي إلا الله ججون مو إثباتا ربي ملي قبرمان حقان قبرمو ربي ملي إنجرو كناف ربين قرآن كيستك يرو فاعلم أنه لا إله إلا الله بيك يا نبيك يا محمد حقان قبرمان ربي تكتش ملي إنجرو ججا بيكي جرى قرآن كناف علماءني ربي رحمة ثاني هقولوا كلمات ناف أركان اللي كاهني شروط اللي كاهن شرون إسي هجا سديتي كلمة أركان نسي أمو لمان كنا أركاني لمان كنا هيك نسي اللي كجن كنا لا معبود حق إلا الله ججو كنتو هيك سرنا وني كنا ملي جرو أمو معنا نسي كما درا جنسونين هند إسا سرمتي غرين إسي جزء معنا إسي اللي يوته غرين أمو غوتمان غوتو سرمتي ورا غرتي لا معبود قفا جدي أجت ديسه أكريف جنة كيدا ورا وحدة الوجود وفكيس قبل وان تاتف سرهن تهوجتة كناف لا إله إلا الله أركان إسيتي في شروط إسيتي في معنى إسيتي بين يوجن نفيد أكسمس وان إسي بلسل وان إسي ديغو وان إسي أموت إسي فالته يودلينس هم بدي كنافو إيغا إسي جنة وان يغرتي برا وان برات التررؤون وان برا كجيلون وان برا كرأچون عبادة برا غرتي مكا غبرون رغا غبرون جني غبرون برباچي سانتو حرام شركي كناف القبول الإخلاص المنافي للشرك شروط إسي كيساتو كنا إخلاص عبادة ربي فلنيسو كمالين كيسنجر كشركان كتوكلين كيسهنجر كناف شروط إسي هندا waan isin jettu qeebaluu waan isin jettu jaalachuu waan isin irra qajeelchitu jaalachuu amrii waan isin irra qajeelchitu hunda jala butamuu kanaaf waan ammoo rabbiin malee gabbaramu kan biroo hunda isaatitti kafaruudha maanaan isii isa kana shuruun isiillee akkama jenne kana arkaan isiillee isa kana kanaaf warra gartee maanaa isii laa ilaaha illallaahu kana haqa isiitiin jedhee har'as itti milkaahee برولي أموتو جنة ربي تنسينو ربي نمرا يوها تاسسو إن شاء الله درسي كي جرأس مرت إسن الرابع هكذا درسي إلقاء براتين ولتي ديبنت وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته